ما حيلتي إن اختارتني الأقدار أن أكون ابنها البار وعاشقها الأزلي؟ تلك التي لا تزال تختزل أسرار الشموخ في قلعتها وفي جبلها الأشم الذي يأبى الانحناء مهما بلغت الأعاصير أوجها، وفي صومعتيها الرفعة والثبات، وفي بساتينها الخضراء الفطرة، وفي قرميدها الأحمر السترة، وفي واديها المدرار العطاء بلا حساب. ما حيلتي وقد غادرتها وأنا مدين لها بحمل ثقيل تعجز حروفي عن تأديته؟ ما حيلتي إن أصابتني الحمى في زمهرير الشتاء والرعشة في الصيف فهواؤها يذيب الحديد بين الشفاه ويجمد الماء في أفران الصحراء ولونها تذوب فيه كل الألوان؟ ما حيلتي إن أصبحت فصلا لا يشبه الفصول وزمنا لا يخضع لتوقيت غرينتش؟ ما حيلتي إن أصابني الصمم والبكم واخترقت كل الأمراض جسدي من لوع الفراق؟ ما حيلتي بعد أن خرجت من نورها ودخلت في ظلام دامس لا خروج منه إلا بالتصالح معها؟ ما حيلتي إن أصابني العمى إذ لم أعد أبصر إلا برؤيتها ولو في حلم خاطف أو صورة مهربة؟ ما حيلتي وقد صرت دونها جسدا بلا روح وأصبحت بعد الفراق المحتوم لا أرى شمسا ولا قمرا ولا نجوما ولم أعد أعرف للماء مذاقا ولا للهواء نفسا؟ فلا أراني من الأحياء ولا في عداد الموتى، جسدي دونها جثة هامدة، وما أرى حولي وما أسمع سوى أنين أو هذيان. أنا الآن في قاعة الإنعاش ولولا بعض زفرات الأمل وأكسجين القلم الذي يخرجني من لحظات الاحتضار لدخلت في غيبوبة أبدية. ما حيلتي إن أصبحت جمادا وأمسيت كالبركان الغاضب يطلق حممه على كل من يعترض سبيله؟ ما حيلتي إن أضحت صورتها تسبب لي الصرع والصداع؟ هي الوطن ولا وطن سواها. ما حيلتي إن لم يفهم كلامي على عواهنه بعد عقدة اللسان التي تتكون عند ذكرها وعند المرور بالحنجرة تشتعل الأضواء الحمراء مانعة كل الأسماء والألقاب إلاها؟ ما حيلتي إن عشت مسجونا في قفص كعصفور منتوف الجناحين وأصبت بالجنون ولم أعد أعرف طعم الحرية؟ فالحرية خارج سلطتها مذلة، وهل من العيب أن أكتب عنها الشعر وأنا المغترب لا لأتغنى به أو أرتزق منه كما يفعل الشعراء في حضرة الملوك والسلاطين، بل لأداوي به جراح نازفة؟ ما حيلتي إن أصبحت بطل روايتها تلهج بذكر الألسن وتتداول مسلسل القنوات والصحف؟ لولا حبها الذي لا زال يمدني بالبقاء ويمنيني بالعودة، ولولا أصالتها التي تسقل شخصيتي بالوفاء وعلمها الذي ينير دربي لتناثرت أطراف جسدي المثقل بالطعنات وتوزعت قطعة قطعة في كل القارات وأكلتني الظباع والسباع في الغابات وصار لحمي طعاما لأسماك القرش في شتى البحار والمحيطات.